بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. زغبيد المفروشات رانا متواجدين في ولاية سطيف، عندنا زوج محلات، المحل الاول في بوعروان، المحل الثاني في لندريولي. رانا المحلات تاعنا متواجدين داخل مدينة سطيف، غنية عن التعريف. اي واحد يجي من بعيد ولا خارج الولاية، خارج مدينة سطيف، يسقسي اي واحد يدلو على المحلات تاعنا. المحل تاع بوعروه en face وكالة موبيليس، المحل تاع لاندريولي امام l'arrêt تاع طريق فوق ال marché تاع ماليزيا في لاندريولي. المهم خاوتنا جيناكم فيديو فيه دخلتنا مخده، عندنا بزاف les modèles تاع المخدة، نعطيكم واش عندنا كامل المخدة هكذاك خليل. ها تشوف نبداو لهم moins cher اللي يحبوها خاوتنا. هذه 20,000 الحبة، خمسة شحال يطيحوا خليل؟ 5 ب 100. 6 ب 100. سما 5 ب 100. 5 ب 100. ها كي تديو خمسة تزيدوا وحده من عندنا 6 ب 100. هذه خمس مخاط ب 100. حل محبة يشوفوها خليل. ها خاوتنا tissu من المليح داخل معمره bien 6 ب 100. وعندنا هذه خاوتنا 35,000 الحبة، 3 ب 100. 3 ب 100. ها حل ناقص شوية باه ما نطولوش، ندير لهم فيديو خفيف ظريف اليوم، كثروا les vidéos يا اخي هكذاك خليل. ها خاوتنا هاي من الخشينه معمره bien، هذه 3 ب 100. دخلتنا هذه تاع 40,000، هاي وراها هات لي تشوفها، هذه 40,000. 5 200. 5 200 هكذاك راني غالط. 5 بقدها، 5 ب 4 قدها، 5 ب 4، 5 200. 5 200. ايه انت اللي تقول لك غلط، حاطين قريب رياضيات. هذه خاوتنا 40,000 من المليحه، هذه معمره bien silicone ميش la ouate، qualité مليحة في ال tissu وفي la qualité الداخل. ها كاين هكذا وكاين ال relais، كاينه هكذا وكاينه ال relais. هيه كاين اللي العرايس يحبوا يديوها relais باه ما تحكمش البلاصة. هاي qualité من المليحه، فيها fermeture ولا ما فيهاش؟ شحال تشوفها خالي؟ هاي معمره bien خاوتنا، هاي معمره مليح. هذه 40,000. 5 200,000. كاو ال مرولي نعت لي ال مرولي. هاي خاوتنا كيفها وتجي مرولي هكذا. كاين عرايس يحبوا يديوها هكذا باه ما تحكم لهمش البلاصة. la qualité presque كيف كيف. عندنا هذه 3 ديال خالي شحال؟ هذه 50,000. هذه 50,000. حل محبة تشوف. هذه qualité ما خير، دوك قد ما يطلع ال prix la qualité bien sûr تكون ما خير، سواء في ال tissu ولا الداخل في السيليكون. كاينه اللي تطول بها تهبط، كاينه اللي تعيش، كاينه اللي ما تعيشش، راك شايف. هاي هذه اللي يحب الواطيه، ما يحبش العالية بزاف. وشوف la différence، كاينه اللي تحط راسك ما تهبطش، وكاينه هذه غير تحط راسك تهبط. هاي هذه la qualité المليحه، هاي اللي ما يحبش العالية. هذه 50,000. 4 200,000. 4 200. هذه 50,000. ودخلتنا الدينيز، هذه المليحه فيها انها تطول بها تهبط. هذه فيها تقريبا كيلو 700 والله. بحال اللي تشوف حبات. هذه tricoté تاعها ثاني ما شاء الله، ال tissu تاعها ثاني باهي بزاف، la qualité المليحه. بحال تشوف هذه غير تحلها تطلع orthopédique بحالها خليل. ها غير تحلها تطلع، ما تطلعش بزاف بزاف بصح normal تطلع حاجة مليحة. اللي ما يحبش، اللي مريض برقبته ولا ما يحبش العالية، هذه توالمو ان شاء الله بربي. هذه قدام نبيعوا فيها هذه خالي 60,000. هذه خاوتنا السلعة هذه راهي متوفرة في المحلات الاثنين، في لاندريولي وفي بوعروه. وهذه تاع 65,000. هذه qualité ما خير. دوك خالد هذوك كل نخليو لهم حبه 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 échantillon شني emballer ها برك باه ما يتوسخوش. خاوتنا ربي يحفظكم برك كي تطلعوا لنا هنا وهذاك المخدات تلقاو échantillon، ماشي تحلوهم منا اكل وتروحوا. سما اعذرونا برك ما نقدروش نحلوا المخدة كامل. هذه 65,000. ها حليت منها حبه. ها هذه 65,000. qualité مليحة، tricoté تاعها تاع l'importation. ها la qualité من المليحه. راكم تشوف نحلوا لهم من الداخل نشوفوا كان دايرة. ها تلقاوها سيليكوني، ها مش la ouate، تلقاوها من ال silicone qualité باهيه. هذه قلنا 65,000. وعندنا orthopédique العالية، حاجة مليحة اللي يحب العالية بزاف، 5 étoiles تاع les hôtels. هذه دير 130,000. ها هذه الترك، ها qualité مليحة، لا 180 لا 200 لا 300 اللي يديك اللي يجيبك. عند عمكم الزغبي وجبار تعمر الدار 130 فقط. هذه 130. وعندنا هذه في اللوز، هذه هي اللوز تاع المخده، هذه qualité المليحه البرنس، هذه 55000، 55000. خاوتنا غير تحليها تحكم بلاصتها طول تطلع. la variété تاع المخدة خاوتنا عندنا كامل les modèles من 20000، من 15000 واطلع حتى ل 130. هذه ثاني ال tissu تاعها من الحنين هذاك، ها qualité مش شباب، ها وما تطلعش ثاني بزاف بزاف ومش هابطة بزاف بزاف في ال moyen. اللي يحب ال moyen عندنا هذه دير 55000، 55000. اروح خلينا نصولديو لهم هذه ماتادور تاع عمك الزغبي، هذه ولا 90000. هاي كانت 100، كانت 110، نقص لهم فيها. حلي تشوف حبه، هاي محلولة هذه خاوتنا. شوفوا ال tricoté تاعها كان مخدوم، شوفوا ال tissu من المرطب بزاف من المليح. خاوتنا قلنا هذه من ال tissu المليح و même la qualité لداخل، ها la qualité تاع المخدة كامل عندنا. مرحبا بكم خاوتنا من 5 من 8 قداه 58 ولاية، 58 ولاية. كاينه هذه قلنا كانت 110 قلبناها 90000. وعندنا هذه تاع عمكم الزغبي ثاني، ها هذه من même tissu qualité لداخل كيف كي produit واحد. شني هذه من العالية بزاف، هذه عالية اللي يحب العالية هاي la qualité. ها هذه تحط راسك خالد يديك النوم طول، بصح ما ديهاش باه تبكر لي صباح دي نتاع الاخرى دوك moyen برك. هذه خاوتنا 120000، 120000 فقط خاوتنا. وعندنا المسند، انا نعطي المسند دخل هاتي قبل تشوف الروكاري هذيك كنسيتها قبناها. دوك نفوتوا على المخدة الكل. هذه شحال نبيعوا فيها خالد؟ هذه ثاني 100000 خاوتنا. هذا فيديو spécial للمخده، ودوك نزيد نعطيكم شوية بساط و jeté، ومن بعد نفوتوا لهم نهبطوا نديروا فيديو اخر. هاي خاوتنا شو كفاه معمره هذه 100000 فقط، 100000. هاي كفاه تجي مونباليا، العرايس والله يحبوا يديوها معاهم، والله حاجة الله يبارك ما شاء الله ما شاء الله. وعندنا ناف ناف هذه مكوفي على تاع l'Espagne خالد، مورا وبولو، عندنا les modèles كامل يخدم. ايه لا خلاصو غادي نجيبو، خليها من بعد نومباليو. حلي تشوفها هذه خاوتنا qualité. انا نحب في المخدة نحب ال qualité هذه بزاف مليحة. ايه هذه هي المخيره، هذه شحال نبيعو فيها؟ شوفوا خاوتنا ال tissu تاعها جاي كيما المخاد دوك نبيعو فيهم ب 20000، الغلاف وحده يدير 20000. ايه qualité مليحة معمره مليح، تحط راسك تعاود تولي كيما كانت. هذه 100000 فقط، 100000 فقط. زيد هذه لورد بيت، هذه مولاها كان اكسبورتيها، هذه خالي لورد بيت هذه. شحال كانت تدير بالاورو راك شايفها. هذه شحال نبيعو فيها احنا؟ 19 اورو، déjà 20 اورو ب 450 ولا 466. هذه حنا نبيعو فيها 90000. شوف كيفاه كي فيها زوج غلافات. ها نعت لي تشوف هذه خاوتنا 90000 فقط. ها فيها زوج غلافات، تنحي هذا تغسليه وتبقى المخدة لداخل. وكاين اللي ما يحبش الابيض فوق هذا ويزيد غلاف. هذه 90000 راهي متوفرة في المحلات الاثنين. خاوتنا العرايس اللي سقساونا على المسند كاين ال roulé وكاين ال normal. خالي بصح ماكش مطلع المسند تاع 90000 هذاك محلول هذاك خلاص تاع 120، تاع 120. ها هذه 80000. ها خاوتنا كل انواع المخدة، اي واحد تغيب له والله راه توجعو رقبته وظهره موش يرقد bien يتصل بينا ان شاء الله بربي ينسى الخدمة. الصباح يصبح راقد 10. هذه 80000. حنا ما نطلبوش الناس ترقد 10 هكذاك خالد. ايوا هكذاك اسم النشاط الحرب. ايه وشنو 220. خاوتنا العرايس اللي راهم يسقسيونا على المسند وزاد دخل عندنا موديل مليح و qualité بزاف مليحة، وفي ال roulé اللي يحبوه. ها فيه متر و60 الطول تاعو. ها orthopédique مش كيما تاع وقت فات هذاك العيان هذا في ال qualité المليح. بصح عندنا موديل محلولة خلينا ممكن نطلع منه وجاي هي في ال coin. روح معليش دوك تسنى غادي نزيد ندير لهم عليه. خاوتنا هذا مسند متر و60 فيه ب140,000 فقط. يجي relié هكذا ما يحكمش البلاصة وما يديوه بزاف العرايس، وكاين اللي مازال يستعملوا 140 فقط. زاد دخلتنا jeté تاع السلك، ها زوج ب60، زوج ب60 خاوتنا. فيها les couleurs، فيها ال rose، فيها ال gris. هذه زوج ب65 تاع القطيفه، وهذه زوج ب60. هام les couleurs، فيها ال noir اللي يحبوا ال noir، هاي دخلتنا بزاف les couleurs، فيها البيج، فيها ال gris، فيها ال marron. ودخلنا البساط، نحي لي تشوف هذا وخلينا نعطينا من البساط l'orthopédique هذا تاع المطروز. ها خاوتنا البساط هذا زوج ب650، ال marron، ال bleu، ال gris، ال vert، ال beige، ال rose. عندنا l'imprimé هذا ثاني كيف كيف، هذا مش مطروز imprimé وهذا مطروز. هذا خاوتنا 650، كل الالوان والانواع تاع البساط راهي عندنا. هذا شحال نبيعو فيه؟ هذا زوج 220، وهذا المطروز زوج ب650. زيد واش مازال؟ نعت لي البساط هذا l'orthopédique خاوتنا، هذا يطلع 6 سنتيم، راهم soldé ب prix عندنا وقت حنا نبيعو فيه 150. هذا راهم يحبوه كامل ويعرفوه بلا ما تزيد تقول لهم عليه، راه متوفر في المحلات الاثنين. وسقساونا بزاف على ال tricoté هذا ال noir اللي حبوه بزاف، راه كاين ومتوفر في المحلات الاثنين 150 فقط. خليهم هذوك بعد نديروهم فيه. خاوتنا دخلنا البوف هذا، دخلنا وراه متوفر كامل الالوان، متوفر في لاندريولي وفي بوعروه. ها فيه ال gris capitonné بالحجره، متقون bien، ما فيهش les défauts، رجلين تاع بلاستيك بال blanc بال noir بال marron. هام les couleurs تاوعو فيه ال rose، فيه ال noir، فيه ال gris، فيه ال rouge brique. هذا 140 فقط. خاوتنا هذا الفيديو فيما يخص المخدة والامورات تاعها البساط وكذا. دوك واحد الساعة ان شاء الله نزيدو ندير لهم فيديو على rideau، عندنا صوالح اخرين دخلوا. مين خاوتنا بارطاجيونا هذا الفيديو، ربي يحفظكم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.